عيد على الأميرة سكينة على المدينة. سمونا زقفة قوية، زقفة من الجميع لعيون أحلى عريس وعروس. بدنا تحية كبيرة منكم لوالد العريس محمد عيد أبو عبود بلبنان، والست سهى أم العريس. تحية كبيرة للحج رشيد علم الدين والد العروس والست الحجة سهام، أهلا وسهلا فيكم جميعا. البركة اليوم بأولاد عمه موجودين هون، بيت عيد جميعا أهل باب عمار. اليوم بدي أعمل حفلة لبيت علم الدين وبيت عيد كأني قاعد بعين البرج. تمام؟ اليوم بدنا نعمل حفلة لأنه من أول ما جيت لسه ما عملت شيء. Tiger Production معروف، حبيب القلب السيد نبيل العرجة سكليسا يلي على طول بيجيبوني على استراليا، سيد محمد كمال الدين، لمسلم عبد الله. اهلا وسهلا فيكم. على قدر المحبة لسكينة، زقفة لعيون عبود عيد وبيت عيد وبيت علم الدين جميع. يلا على الشغل. الله عليك. جورج مصور الفيديو، ايضا زفي وتصوير الفيديو للجميع. هلا. شاعر كريم عجبني كتير بيته، يا مشاعر كريم عجبني كتير بيته، لو قدرت جوا القلب بيته. يابا محمد عيد ابو عبود لبوس حجار، يابا بيته لاركع لله على تراب يا قلبي. افراحكم يا بيت عيد بين الناس عمو، مثل طفل صغير عم يبكي اليوم عمو. عريسنا الغالي لحي ولاد يابا عمو، يا بيت عيد يا شيوخ الشباب يا ويلا. تركت الريف ومسافر على المدين، أنا تركت الريف ومسافر على المدين لحتى اتعلم فيها علم دين. يابا زقفتنا للحج سهام وللحج رشيد علم دين، وسكينة البدر ستة الحرام. كل الشكر للحبيب الغالي عديل العريس احمد حمادي للدعوة. يلا نلعب، يلا نروح، يلا شباب وصبايا على الساحة، العب يا معلم.